Hi guys, how are you today? I hope you're okay. Well, today inshallah we are going to continue our unit 7. This is where I live. Well, and in the last video we talked about lesson 4 part 1. النهارده inshallah we are going to talk about lesson 4 part 2. Well, قبل ما نتكلم عن this part, please ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، سبسكرايب لقناة سكوله على اليوتيوب علشان تقدروا تتابعوا كل الفيديوز وكل الدروس. كمان ما تنسوش جروب الفيسبوك رابعة ابتدائي عربي ولغات مع الاسكوله، بليز اعملوا له جوين علشان تقدروا تتابعوا كل اخبار جريد 4 وتقدروا تتابعوا كل الملازم والشيتات اللي بتنزل عليه. Great. النهارده ان شاء الله we are going to focus on part 2 of lesson 4. وفي part 2 احنا we are going to study the pronunciation of the long vowels. As we know ان احنا عندنا 5 vowels which are A, E, I, O and U, right? طيب احنا هنركز على ال long vowels only او the pronunciation of the long vowels. Actually احنا معانا 4 vowels. Long A like train, long E like seed, long I like light or mice, and long O like go. Well, طيب بعدها هنتنقل لجزء تاني وهو الماث. And actually we are going يعني مش هنتكلم عن حاجة جديدة. We are going to talk about the fractions. واحنا already خدنا الفراكشنز the last term. بس المرة دي we are going to learn how to make a fraction simpler. يعني for example, if I have 4/8, it equals a half. Well, ايه ده؟ ازاي ده؟ This is what we are going to learn today, so let's start. Well guys, so let's start with the pronunciation. Well, هنتكلم عن ايه في pronunciation. Actually in pronunciation we are going to focus on long vowels. Well, long vowels احنا طبعا عارفين الفاولز اصلا، الفاولز اللي هم A, E, I, O, U. Great. اكتبه لكم هنا علشان برضو تكونوا following معايا. A, E, I, O and U. Remember? Well, so these are the 5 vowels. Well, كل vowel من دول بيبقى ليه short أو long sounds. تمام؟ احنا كنا الترم اللي فات كنا أخدنا الshort vowels. المرة دي بقى احنا هنركز على اللونج vowels. قبل ما نركز على اللونج vowels خليني كده أفكركم بالshort vowels عشان تعرفوا ايه الفرق. الشورت vowels مثلا الشورت A زي ما كنا بنقول cat، والشورت E زي مثلا egg. تمام؟ والشورت I زي مثلا sit. well, والشورت U زي bus، والشورت O زي mom أو dog. well, طيب المرة دي احنا هنركز على اللونج vowels. فتعالوا كده نشوف أول حاجة اللونج A. well, اللونج A طبعا هو اللتر اسمه A. الساوند يعني الصوت بتاعه هيتنطق برضو A. ده السامبل بتاعه أو الرمز بتاعه. اوكي؟ A. A يبقى هو اللونج A بتتنطق كده في الكلمة A. زي ايه؟ gave, wait, train, scared. well, لو بصينا على كلمة gave، ها ركزوا كده، gave, ave, a، ها هنلاقيها ان ال A هنا اتنطقت A. well, the same with wait, ate, a. well, يبقى ال A بتتنطق اللونج فاول A بيتنطق A. well, طيب اللونج A بتكون في الكلمات غالبا اللي بتكون فيها A وبعد كده consonant وبعد كده E. ففي الحالة دي هي بتتنطق A. well, wait لما يكون عندي مثلا AI زي wait, train, rain, brain. well, طيب عندنا بعد كده الإي واللونج إي. طبعا اللتر اسمه إي وبرده الساوند بتاعه أو الصوت بتاع اللونج إي بيتنطق إي. إي like seed, see, me, eat. فلما بيكون عندي دبل إي أو بيكون عندي إي أي في الحالة دي أنا بنطقها إي.
اوكي عندنا بعد كده الاي. well والاي ده اللي هو الفاول اي والنطق بتاعه بيكون كده I. well زي كلمة bright, light, delighted, excited, mice. well so ال IGH ولما بيكون عندي I وكونسونانت وبعد كده E برضو بتتنطق I, long I. بعدين عندنا ال O. well واللونج O بتتنطق O like go, no. well طبعا no و no بيتنطقوا نفس الطريقة لكن اللي هنا في K بتكون silent. طبعا no دي يعني no لأ ودي no اللي هي يعرف. well فلما نيجي نقراها أو نقولها بقى ما نقولش مثلا I go لأ I go. ما أقولش no لأ اسمها no. اوكي well طيب تعالوا دلوقتي complete the table. عندنا هنا some words like light, train, seed, know, go, mice, gave and eat. And we need to complete this table. عايزين نحط كل كلمة تحت الساوند المظبوط بتاعها. فاحنا هنا عندنا I, E, A, O. well تعالوا نشوف أول حاجة كلمة light. تفتكروا كلمة light المفروض تكون إيه؟ برافو المفروض تكون مع اللونج I. so this is light. well what about train? A. so it's with A, train. excellent. well then seed. it's easy طبعا دي long E. very good. seed. No. O. so this is long O. excellent. go. the same O. mice. I. so it's I. excellent. gave. A. gave. so it's long A. very good. eat. E. so it's long E. well now it's easy. very good. the next part that we have is math. well and actually الماث in this lesson مش جديد لأن احنا already اتكلمنا عنه قبل كده في الترم اللي فات وهو الفراكشنز. well فاكرين الفراكشنز؟ تعالوا كده نفتكرها. this is the fraction. فاكرين لما كنا بنقول ان fraction is a part of a whole هو جزء من الهول من الكل صح كده؟ طيب أنا هنا عندي الفراكشن ده ايه؟ كنا بنسميه ايه؟ a half right؟ a half جت منين؟ ان انا عندي الهول هنا 2 فده اللي انا كتبته هنا تحت وبعدين مين متظلل منها كام جزء 1 علشان كده متظلل منها a half. طيب فاكرين النمبر اللي فوق ده كنا بنسميه ايه؟ numerator. excellent. والنمبر اللي تحت كنا بنسميه denominator right؟ اوكي طيب تعالوا كده look and match the fractions to the pictures. well we have here some pictures and some fractions وعايزين نوصل كل picture بالفراكشن بتاعها. so the first one is easy. this is great. this is a half اللي هي دي. excellent. طيب what about this؟ أعرفها إزاي؟ فاكرين كنا بنعد الخانات الموجودة كلها تمام عشان نعرف الدينومينيتور كام. يبقى هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 يبقى المفروض ان هو هندور على fraction الدينومينيتور بتاعه 8. طيب والنوميريتور يبقى 1 2 3 4 يبقى 4. great. يبقى this one 4 8. well the third one تفتكروا what is the fraction here? let's count. we have here 1 2 3 4 5 6. well يبقى احنا we need a fraction. its denominator is 6. well and what about numerator? 1 2 3 so it's 3 6. well it's going to be this. great. what about this? I have here 1 2 3 4 so I need 4 right? a fraction its denominator is 4. what about the numerator? 1 2 so it's 2/4. okay well these are the fractions. is it easy? great. remember تعالوا كده نفتكر العلامات دي أو الساينز دي.
دي كانت bigger than أو greater than ودي كانت smaller than أو less than well ودي كانت the same أو بنقول عليها equal right okay يبقى احنا عندنا a half well is bigger than 1/8 right a half is bigger than 1/8 فاكرين لما كنا بنقول ان لما يكون عندي fraction كل ما الدينومينيتور يبقى اصغر كل ما الفراكشن يبقى اكبر صح كده تاني كل ما الدينومينيتور يبقى اصغر كل ما الفراكشن كله يبقى هو الاكبر اوكي well عشان كده a half is greater than أو bigger than 1/8 well how to make a fraction simpler إزاي أقدر أبسط الفراكشن بتاعي تعالوا كده نشوف لو أنا مثلا هنا عندي 30 60s well دلوقتي أنا عايزة أبسط الفراكشن ده فهعمل إيه؟ أنا المفروض هقسم النوميريتور والدينومينيتور على عدد يكون الرقمين دول بيقبلوا الاسم عليه يعني هنا مثلا أنا ممكن أقسم على 30 لأن 30 divided by 30 ينفع أقسمها و 60 divided by 30 برضو ينفع أقسمها لو أنا الرقم ده بالنسبة لي كبير أنا ممكن أدور على رقم تاني بس هناخد بقى إيه يعني وقت طويل شوية لحد ما نوصل ل the simpler fraction خلاص so أنا هنا قسمت على 30 so 30 divided by 30 equal 1 and 60 divided by 30 equals 2 يبقى 30 60s equals a half الأبسط صورة للفراكشن ده هو a half يعني دي بتساوي دي بالظبط اوكي طيب نشوف واحدة تانية for example لو أنا عندي هنا 2/8 اوكي طيب ال 2/8 دي أنا علشان خاطر أخليها simpler fraction أعمل إيه؟ هقسمها على رقم لازم النوميريتور والدينومينيتور يتقسموا على نفس الرقم ما ينفعش أقسم اللي فوق على رقم واللي تحت على رقم تاني right? So I need to divide them on the same number خلاص ولازم يكونوا الرقمين بيقبلوا الاسم على the same number so I'm going to divide on 2 2 divided by 2 is 1 and 8 divided by 2 is 4 so 2/8 equals a quarter or 1/4 well okay تعالوا بقى دلوقتي complete with smaller than bigger than or the same أو equal well number 1 2/4 4/8 تفتكروا هل هي مفروض تكون bigger than smaller than or the same طب أنا أعرف منين يبقى أنا لازم simple the fraction أول حاجة هنا أنا عندي 2/4 well لازم أبسطها فأنا لازم أعمل إيه هقسمها على number تمام الاتنين لازم يتقسموا على نفس النمبر اللي هو هيكون 2 well يبقى هنا هتبقى 2 divided by 2 is 1 and 4 divided by 2 is 2 well يبقى دي a half well طب هنا 4/8 برضو هبسطها فأنا عندي ال 4 هنا هقسم الاتنين على إيه 4 great يبقى 4 divided by 4 is 1 and 8 divided by 4 is 2 كده في الحالة دي 2/4 and 4/8 are equal yes okay مش دي طلعت half ودي طلعت half right يبقى 2/4 equal 4/8 let's see number 2 I have here a half and 3/6 well طيب دي already simple أنا عشان أوصل حاجة عشان تكون simple fraction يعني لازم النوميريتور لازم يكون 1 النوميريتور اللي هو الرقم اللي فوق ده لازم يكون 1 كده أنا وصلته لأبسط حاجة خلاص مش لازم يعني وفي الغالب بيكون 1 اوكي طيب أنا عندي هنا 3/6 أعمل إيه بقى great الاتنين هيقبلوا الديفيجن على 3 يبقى أنا هقسم دي على 3 ودي على 3 يبقى 3 divided by 3 is 1 and 6 divided by 3 is 2 إذن they are equal well now let's see number 3 I have 4/8 well and 10/40 well so they are bigger than smaller than or the same تعالوا نشوف طبعا لازم نبسط الفراكشن
So هنا الاتنين النوميريتور والدينومينيتور هيقبلوا الاسم على 4. So I'm going to divide by 4. Well, so 4 divided by 4 is 1 and 8 divided by 4 is 2. So this is a half. Well, طيب 10 divided 10 40ths. Well, هنقسمها هنا على كام؟ Well, أنا ممكن أقسم على 10 على طول. Right? طيب لو احنا عايزين نقسم مثلا على، لو أنا ما جاش في دماغي إن أنا أقسم على 10 أو مش عارف أعملها إزاي، ممكن نقسم على رقم تاني. طب مثلا 10 و 40 الاتنين بيقبلوا الاسم على 2. صح كده؟ طيب لو احنا هنا مثلا divide by 2. So 10 divided by 2 is 5 and 40 divided by 2 is 20, right? Well, بس هنا برضو احنا لسه ما وصلناش to the simpler fraction. فاحنا كده هنحتاج ان احنا نقسمها على رقم تاني او number تاني. So النوميريتور هنا 5 والدينومينيتور 20. يبقى احنا الاتنين هيقبلوا على 5, right? يبقى 5 divided by 5 is 1 and 20 divided by 5 is 4. يبقى كده احنا عندنا هنا 1/4 أو a quarter. يبقى a half is bigger than, smaller than, or the same as a quarter أو 1/4. Yes, of course it's bigger than. A half is bigger than a quarter. لأن احنا اتفقنا إن لما الدينومينيتور يبقى أصغر الفراكشن يبقى أكبر. Right? Well, number 4, 3/9 and a half. تفتكروا it's bigger than, smaller than, or the same. تعالوا كده نشوف. طبعا احنا لازم نبسط ده. So we are going to divide on 3 لأن الاتنين هيقبلوا على 3. طبعا 3 مش هتقبل حاجة تانية لأنه prime number. فاكرين؟ طيب يبقى 3 divided by 3 is 1 and 9 divided by 3 is 3. So it's a third, a 1/3, and this is a half. So a third is great, smaller than a half. Well, طبعا half هيبقى أكبر لأنه الدينومينيتور بتاعه أصغر. Okay? Well, so that's all for part 2 of lesson 4. يا رب تكونوا استفدتوا كويس and I hope you enjoyed the video. Thank you guys. See you next time. Goodbye.